وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى على ان الرسالة اللي جمعنا هنا اليوم انها تكون وصلت لكل من يهمه الامر. وكنقول لهم بان ان شاء الله هذه البداية، هذه المحطة النضاليه الاولى ستقودنا ان شاء الله الى محطات اخرى اكبر من اجل اللي بغيناه يكون بالوحدة والتضامن، اللي بغيناه يكون بالوحدة والتضامن، اللي بغيناه يكون من اجل الدفاع عن المكتسبات ديالنا. فاحنا اليوم كنأكدوا الادارة العامة وكنأكدوا للسلطات المحلية على انه لا تنازل لا تنازل لا تنازل عن المكتسبات ديالنا، ولا تنازل عن القطاع ديالنا كمرفق عام اللي كيخدم المواطنات والمواطنين عامة. تحية نضالية للاخوان ديالي والاخوات ديالي، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى على ان نكون مرينا الرسائل اللي خصنا نمروا لكل من يهمه الامر. والاخوان ديال الاخوات ديالي والاخوان ديالي كنأكد لكم بان هذه محطة نضالية اولى، مازال محطات اخرى، وان شاء الله غادي تنتهي في الساعة 11، يعني بقات لنا واحد 10 دقائق غنديروا فيها النشيد ديال الاتحاد المغربي للشغل. وشكرا لكم، شكرا لكم، شكرا لكم.